زوج بزاف شريكي. تما انت في بالك واحد اللي يسهر خلاص مش كاع يصلي، ما يصليش حتى يحب السهرات. تماك تصعب في الدين نتاع الناس. لا، ما قدرتش تخلي المعاصي يزحمهم بالعباده. هذه هي المعنى تاعها، هي انك malgré قلبك مازالوا يميل للشهوات، ما تسمحش في صلاتك. زاحمهم، زاحم هذوك الشهوات تاعك بالصلاة، parce que هي اللي تنهى عن الفحشاء والمنكر. نتوما لا لا، تقعدوا تستناو غير وقتاش الراجل يغلط، وكي ما يغلطش تكريو له غلطه. بصح قحبه تحكم الزروديه تدخلها في حتشونها، قاع تقولوا ها سطروها، لا لا سطروها سطره مليحه. وراجل ما يغلطش، ماشي يغلط، ما يغلطش، تنشروه كاع وتقعدوا تقولوا له شفت هذاك منافق. يا اخي نقوشه، يا اخي هاد القحاب. بما يخص ال sujet اللي شتو يدور هاد الايامات تاع ديك الطفلة اللي ما نعرف انا خرجوا les vidéos تاعها في les stories وكذا. نشوف واحد الخطرة واحد الاخينا مرا دارت له، كان يقصر معاه في la cam، دارت له capture، كان يعط في شواربو باللحيه هكذا، خرجتوها في مواقع التواصل الاجتماعي. قحبه فيكم ما قال السطرو، وكاع طحتوا على الاخوه، هم لك الاخوة منافقين وكذا. واحد فيكم ما مش حتى commentaire قال اسطروا هذا الانسان والسطره مليحة. بصح كي تجي في القحاب اللي هما يتعمدوا يديروا هذوك الصوالح، اسطروهم. حبيتو تنفليونسيو الناس باش يسطروا القحاب، زعما باش يجي الكافي يتزوج بهم. تاع خلونا نعطو ونبعتو تصاورنا للرجال في ال privé وما تفضحوناش، باش en cas جا واحد يتزوج بينا يدينا وما يفيقناش باللي قحاب. هذه هي مفهوم السطره تاعكم انتم. بصح اخينا هذاك وحده فيكم ما قالت سطروه.